السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نهضروا فيه ان شاء الله على اهم المودولات اللي خاصك تكون validé هم، ياك، باش ان شاء الله اي concours دفعتوا ليه عنده علاقة ب la biologie تقبلوا فيه. وما تنساوش، الطلبة اللي باغيين يجيبوا نقاط مزيانه في ال semestre ديالهم، كنديروا عرض ديال دروس الدعم بثمن جد مناسب ومراجعة شاملة لجميع المودولات من الاول حتى الاخر ديال كل module، زائد ال correction ديال les concours وال correction ديال les examens اللي فاتوا. يكفي فقط انكم تواصلوا معنا على الواتساب باش هكا نقدروا نشرحوا لكم اكثر. العروض اللي كاينه هي عرض ديال ال préparation الخاص بال S2، والعرض ديال ال préparation الخاص بال pharmacie، والعرض ديال ال préparation الخاص بال E3S وال S4. تواصلوا معنا على الواتساب باش هكا نقدروا نشرحوا لكم اكثر. وما تنساوش، الا كان عندكم اي سؤال خليوه لينا في les commentaires ونبداو la vidéo ديالنا. غالبا les concours كتدفعوا ليهم بال DEUG. Donc ال DEUG هي انك تكون validé ربعه ديال les semestres الاولين، واضح؟ في ال semestre الاول اهم module خاصك تكون validé هو ال biologie cellulaire و l'histologie embryologie الا كنتي باغي تدفع في la pharmacie وفي ال E3S، واضح؟ بالنسبة لل S2 اهم module هو ال chimie organique، ال biologie des organismes animaux وال biologie des organismes végétaux. بالنسبة لل S3 اهم مودولات هما ال biochimie structurale وال microbiologie، وفي ال S4 المودولات اللي مهمين هما ال physiologie animale وال physiologie végétale. هادشي اللي كاين في هاد la vidéo. الله يوفقكم، الله.